وتنرجع للأسامي وللكرامة، وتنرجع للأسامي وللكرامة، لكل شاعر ذكي بوجه كلامي، خصوصا صاحب الكرسي الرفيع الأخذ برياسة الشرقة زعامي. إذا سيرتي، إذا سيرتي من زوقة بديعة أفضيحتك مع ريس شهامي، بجاوب بالرفض أو بالقطيعة، اعذروني ما بيسمح لي مقامي، وأنا اللي مشيت في راس الطريعة وهلأ بعدني بصف الأمامي، باسمي أنا بمغزية الطبيعة.